في سؤال هيك مؤرق الجميع وخاصة بهالفترة هي فترة إنه اجتماع العائلة كلها سوا بجو هيك محصور نوعا ما. فكيف الكيفية اللي نتعامل فيها مع الأولاد مختلف الأجيال تقريبا وتكون النتائج هيك إيجابية للجميع؟ الأولاد بس والأزواج كمان؟ بصير أكيد كله متعلق ببعضه، العائلة ككل، كيف تعامل أفراد العائلة مع بعضها يعني؟ الأولاد امتداد كارمي لبذرة زرعناها بالماضي باللاوعي، اجت بناء على برنامج معين لتخلق عنه. هالبرنامج عادة عم بيكون بمقام بنسميه مقام السرة، بحيث هي الروابط والتعلقات الماضي عم تثمر الآن. فيا عم بيكونوا الأولاد إيجابيين يا سلبيين، يا عم نكون متولعين فيهم أو كرهانينهم، الحالتين تعلق. ونفس الشيء طبعا الأزواج. بتلاحظي إنه أنت كأم، حتى الآباء مع الأولاد بيفقدوا سلامهم إذا بيتصرفوا الأولاد تصرف مش مطابق لأفكارهم، مش مطابق لرغباتهم، مش مطابق للي بدهم إياه، صح؟ طيب ما بتلاحظي إنك أنت عم تحزني لحزن البنت أو حتى الصبي؟ بتقلقي، بتنهمي إلى، معناها أنت عم تتأثري بالأحداث الخارجية، صح؟ هالولد مش حدث خارجي، معناها العالم الخارجي عم يتحكم فيكي، مش أنت عم تتحكمي فيه. أنت إذن مستعبدي لأحداث الحياة ومجرياتها، ومستعبدي للأشخاص اللي عم يمروا بحياتك. معناها رح تضل تتكرر لك التجربة في هذه الحياة وفيما يلي إلى أن تعي. شو يعني إنه الواحد بيوعى؟ بيوعى يعني بتصير مركزيته بداخله، سلامه من داخله، نوره من داخله. لما بتكون مركز على النور بمنتصف الجبهة بين الحاجبين أقرب لمنتصف الجبهة، وعم تحصل على سلام من ذاتك، بتكون أنت متسيد على الفكر، أنت سيد الوضع، أنت المتحكم بحالتك النفسية. بتكون حالة السلام داخلية نابعة منك. لما أنت بتكون بسلام رح تعكس سلامك على الآخرين. لما بصيروا الآخرين مصدر لسلامك معناتها أنت مستعبد للحياة الخارجية. أنت بدك الولد يطلع مثل ما بدك، بتكون مبسوط، بس عمليا لا يمكن هالشي. لما أنت عم بتصير رهن للآخر، سعادتك، فرحك، حزنك، ألمك، القلق، الهم عم بيكون بناء على مجريات الأحداث مع الآخر. معناها أنت مش بمركزية الذات، معناها أنت مش ناجح بعدك باختبارات الحياة، معناها مش متطور التطور الكافي اللي يخليك بقفزة نوعية بالوعي الشاهد على أحداث الحياة. وعي إنك أنت بإيمان نقي داخلي وبمحبة لا مشروطة وبحس السلام. اللي عنده محبة لا مشروطة شو معناها؟ أنت رح تحب الآخر، خصوصا اللي بساحتك الحياتية، أولاد أو زوجي، مين من كان بساحتك الحياتية بشكل خاص رح تحبهم بلا شرط. محبة بلا شرط شو معناها؟ معناها محبة إلهية. هيك لما بتقدر توصل لهالمستوى أنت رح تكون بحالة سلام بغض النظر عن تصرف الآخر. أنت بحالة سلام حتى لو رسب
بمدرسته، حتى لو أهانك، حتى لو خسر، حتى لو هو حزين، أنت بحالة سلام. شو معناها؟ معناها أنت قادر إنك تغيره من داخلك، قادر تعكس سلامك وأفكارك الإيجابية عليه من داخلك، قادر إنك تبث له نور وتشفيه. والعكس غير صحيح. إذا سلامك رهن للوضع الخارجي رح تضلك مرهون للوضع الخارجي. أنت عم تخلق عالمك وقدرك من خلال ما بداخلك. إذا بداخلك إيمان ومركزية فكرية مثبتة على عين البصيرة، معناها أنت عم تشوف إرادة إلهية. مهما حصل للولد ومهما بدر من الزوجة أو المقربين أو اللي عم يمروا بصحتك الحياتية، مهما حصل إذا اعتبرته اختبار لقوة مركزية الذات عندك، بتضلك تقوى بهالمركزية وتعطى اختبارات، تقوى بهالمركزية وتعطى اختبارات إلى أن تتحرر. التحرر من الروابط والتعلقات والعلاقات يعني إنك صرت بمركزية الذات بغض النظر عن الأشخاص اللي عم يمروا بحياتك. ساعتها أنت فينا نقول عنك إنك رح تكون منبع للنور إلهم وبتفيدهم. هي أساس التربية، تربية الذات من الداخل للسيطرة على الواقع الخارجي. طبعا هاي المرحلة صعبة كثير، خصوصا لما عم بيكون المجتمع عم بيربي ومع الانترنت، خصوصا لما بيتدخل جماعات مثل الأهل بيساعدوا الولد على التمرد، وخصوصا إذا صار في ما يسمى تدخلات سلبية من قبل ناس سلبيين، وهذا عم بتصير كثير، بيسموها بالعامية تسميتهم الخاصة. هاي بتصير في صعوبة بالغة بالمواجهة. يعني مع هاي التجربة بتصير في قدر آخر بدك تعبر عنه. هون بهذا القدر لما بتصير في أذى بسبب تواجدك مع مجموعة من الأشخاص حتى لو مقربين منك، القدر بيساهم إنه يبعدك عنهم. لما بتبعد فيزيائيا عنهم بتقدر تسيطر على الوضع أكثر وبتتمركز بالذات أكثر، والحل بيكون إنك بتصير تبث لهم هذا النور من بعيد. بتبطل روحيتك أو نفسيتك أو نورك الداخلي رهن لتوفيقهم أو تعسيرهم، لحزنهم أو فرحهم. بتصير أنت بالإيمان الداخلي فرح دوما، وعم بتبث لهم محبة لا مشروطة، يعني عم بتتعامل معهم بما يجب، وعم تقدر تقدم لهم الأفكار الإيجابية بغض النظر عن تصرفاتهم معك، حتى لو عم بتصرفوا تصرف ما بيعجبك، حتى لو مرضوا. انت مرتبط بمركزية الذات، معناتها مرتبط بمركزية الإرادة الإلهية. مرضوا، ماتوا، خسروا، أهانوك، انت حالتك النفسية مش رهن للتغيرات النفسية اللي إلهم. انت حالتك النفسية مربوطة بمحيط السلام الإلهي، بالنور الرباني اللي فيك. إذا بتضلك ثابت بالرغم من الاختبارات اللي بتعطى إلك على هذا النور، يعني إنك أنت عم بتكون معالج إلهم، وأنت عم تنجح بحالة التحرر من هاي الروابط اللي إذا فشلت فيها وظليتك متطرف بالتولع. واحد متولع بابنه بيرجع بيخلق بمكان وزمان آخر شيء يربطوا فيه. أي تولع بأي شخص، أي شخص رح يتكرر، وأي كره سلبي كمان هي رابطة رح يتكرر بساحتك. الخلاص إنك أنت بتتعامل مع الذات الإلهية الواحدة بالجميع، بتتعامل مع نفسك. بالتالي أنت لما بتكون بالمحبة اللامشروطة اسمك الإنسان الحر، رح تضلك تقدم خدمة للآخر بغض النظر عن تصرفاته معك، ورح تضلك فرح وبحالة سلام، لأنك أنت مش رهن لحالته النفسية
انت متحرر. معناها على شو بدنا نشتغل؟ نشتغل على حالنا، مش على الأولاد ولا على الزوج أو الزوجة. نشتغل على حالنا، منقوي مناعتنا الداخلية، منقوي نورنا الداخلي من خلال انضباط بالذكر، تنفس، تأمل، الطعام الصحي الحيوي، الرفقة الجيدة. كله هاي شو بيقوونا نفسيا. هاي القوة النفسية بترجع بتصير تقدر تعكسها على الآخرين شوي شوي. غير هيك رح تكون دوما بدوامة الولاد يموت جلاد وضحية، جلاد وضحية، وبتفكر الحالة من الآخر. ما دامك عم بتشير انه الآخر هو السبب لتعكير سلامك، عرف انك انت مش بمركزية الذات. الآخر اجا بقدر رباني وبإرادة دقيقة ليختبر مقدار ثبات مسمارك الداخلي مع محيط السلام المؤمن المهيمن. تعطى الاختبارات بفقد الأحباء وبمرضك ومرضهم، ومن خلال أشياء بتحصل غير مرغوبة منهن إلك، أشياء مش على كيفك، وكأنه عم بتكون عرف إنه بمجرد إنك تتعكر بسببهم أنت بعدك رهن لإلهم، ورح تتكرر وتتكرر الحوادث إلى أن تتحرر. معناها بدها شغل على النفس مش على الآخرين. ساعتها لما أنت بمركزية الذات قادر إنك تعطيهم نور وتغذيهم بالسلام وتقدم لهم أحسن ما يمكن. هي مش تصرف أناني، بالعكس من شانهم أنت عم تتمركز بذاتك. هي اسمه الجهاد الأكبر، من شانهم. فإن شاء الله أن يكون توفقت لحد الآن بهالجواب.